هذا سي اش دو في المتر او سي اش ياك وهذا بعدين ندخلوا للسينما لو روج فين يمشي لنا دونك لو روج مين قالوا لنا سي اش دو هنا صافي لو روج يجي هنا ولا ماس فين تمشي هنا تمشي لهنا ياك تمشي يجي هنا او بون دو سا ما تقلبوش لو نوار مع لو روج الا قلبنا نديرو ان كور سيركل لا لا ماس خصها تكون على ماس alors في هذا الكا واش غادي ندير درت لو روج هنا هذا لو نوار فين نديرو فين غادي يجي خصو يجي معنا رو هذا درتو زدتوه سي با كراف حيدناه سي با كراف درنا هذا رحنا ديجا دايرينو وهذا وهذا سون روليين داخل دونك بحال حنا دايرينه مع هذا دونك بحال حنا جايبينه لهنا ياك اللي دارو سي با كراف تجيو جوج هنا وجوج هنا صافي هذه باينه ولا باينه باينه ولا خلاص هذا غادي نشتغلو هنايا ونشوفو رابيدمون نجي سي رابيد Alors faire de signal هنا faire كامل الديال باش تشوفهم بجوج voilà la fréquence غادي نشوفوها بعدا نشوفو لو سينيال تاعنا on va faire le signal le signal والو هذا استروى نشوفهم شويه اللي بطل السينكرونيزيشن ما مش بالك ندير سينا انا انايا باغي في الديبار غادي جوري مانيش عارف هذا فين راهم هاك سيبوزوش انا جو كومونس بار ميت جي ان دي بجوج جي ان دي ربما يكونوا طالعين هكا علاش قلت لكم هكا ديروا كاين دي فوا يكونوا هكا بقاو تدور هنايا ودور السينيال ما يبانش السينيال لو جو كومونس بار جي ان دي سي سور بلي جي ان دي راح عندي هنايا واش غادي ندير كي ندير جي ان دي غادي هذا تاع بوزيسيون تاع كانال 1 بوزيسيون تاع كانال 2 هذا غادي جو باركور بهذا نهود من تحت ونطلع من الفوق طلعت منا كاع فوق ما بالي والو نولي نهود هكا حتى غادي يبان انا جبتو غادي ديت لوريجين هنا قلت جو ريغل لوريجين دينا هنا الزيرو تاع نقدر نجيب الزيرو نديرو هنا ثاني ما بغيت انا ديتو هنايا بهذا جي ان دي ça nous permet de voir زيرو لا ميم شوز هذا ثاني واش غادي ندير جو باركور بهذه غادي نطلع ولا نهود غادي الا كان طالع غادي ندير بهذا حتى يبان لي السينال نهودو لا دونك هنا سي سيور غادي ندير الزيرو تاعي و سي سيور بلا غادي يبان لي هنايا او بون دو ياك درت ميم اوريجين بيناتهم بجوج لان جو في كومباري غادي نشوفو لو سينال سورتي مع لونطري من بعد واش واش غادي نديرو دي سي ولا اسي انا في الديبار باغي نشوف كومبليتمون لو سينال ياك باغي نشوف كاع لو سينال كي داير الا بغيت ندير كومبليتمون لو سينال ندير دي سي دونك غادي ندير دي سي نقلح هادي ونقلح هادي او الا كانت شاعله هادي سي اسي مكتوبه هنا ياك ما كانتش شاعله سي دي سي هاو عندي السينال واش بالكم هنا السينال عندنا هنا السينال انا باغي نكومباري لي دو سينال واش ندير لو ميم كاليبر ولا دي كاليبر ديفيرون ميم كاليبر عندي كاليبر هنايا دير هنا كاليبر دو جو كومبار ولا دي كاليبر هذا دي كاليبر بحال هنا باش جو كومبار ياك دونك واش يبالكم هنا راه هانو درتمو ها هو لو سينال دونطري فيه كاع فاليابل والاخر واش غير اون بارتي La première question qu'on vous demande, c'est fixer la fréquence à 200 Hz. 200 Hz, واش غادي ندير؟ ندير هنايا واش غندير 100 ندير هنايا 2 ماكسيموم 2 fois 100 تعطينا 200 ميم شوز ما يحتاج ديروا كاع الفريكونس متر لان سي ا بو بري هذا ثاني طالب لكم دو فيكسي هنايا شحال لا طونسيون 6 فولت ياك 6 فولت لومبليتود وجانسيست هنا من يقولوا لنا لومبليتود نكتبها هنايا ما نخراوها من بعد تشوفوا بلي 6 فولت امبليتود لا قال لكم amplitude 6 volts ça veut dire c'est quoi ça veut dire la tension crête à crête فيها 12 volts dans la tension crête حتى la crête il y a 2 fois l'amplitude 6 volts غادي ندير كاليبر هنايا 2 نكتب كاليبر 2 شوفوا معايا ماشي نشوفوا ياك 2 donc je vais régler هنا l'amplitude تاع الجينيراتور عندكم هنا ولا اللوفل بلون اللي عندكم الاخرين وندير هنا شحال نديرو 6 فولت ها هو 1 2 3 4 5
6 à peu près صافي دونك عندي 6 جو درت لو ريغلاج تاعي كان داير هكا واش يبان لكم راه داير هكا دونك لا باز دو طون هذا راه ماشي مزيانه دونك نقص زدت هكا عليه تزيد نولي نقص لا يبان لي غير باش نتوما تشوفوا فين صافي هادو عندي السينان تاعي واش عندي سيناريزاسيون ولا لا alors les mesures étalées comme هنايا on vous demande de mesurer V S moyen la valeur moyenne تطلب لكم de mesurer V seuil نقلبت هنا اللي تاع الخلاوه انا مش هكذا V seuil est égal à combien V seuil و V S moyen هادو هما اللي طالبينهم في لي ميزور ومن بعد سي دي كالكول هذا و اس ام اس ام هي l'amplitude دو اس نتاع لا سورتي اس ياك الوغ بعد نبديو هنايا في سو واش هو في سو عبروا لي هنا في سو ديالك وراك طالب لكم ديمونطري لو سينيال اللي عندنا هو هذا سي كو سي في او هذا واش سميناه قلنا سي في اس هذه سميناها في دي الوغ في او اكوا تيكال في او سي في دي بلس في اس donc la différence VE moins VS, c'est quoi? C'est VD. VD, c'est à peu près هي V seuil. Attention au bord de la diode. ولا لا هذه؟ هذه d'accord على هذه ولا لا؟ هذا V تيكال هذه زائد هذه. donc la différence تاعها هي هذا VD و VD قلنا هي à peu près V seuil. alors إذا شفنا هذا السينيال تاعنا حنايا داير هاكا. هذه معليش ياك. معليش. هذا السينيال داير هذا لونتري ياك. هذا لونتري. هذا هو في او ولا صورتي هذه تشوفوها صغيره شويه هكا ياك دايره بحال هكا شويه ياك صغيره على هذا غير كبرت باش تبان دونك هاد لا ديفيرونس هنايا ما بيناتهم واش هي لا ديفيرونس ما بين لا صورتي لونتري ما بين هنايا هاد لا ديفيرونس هنايا هي في سو تاعي ياك نخرا دونك هنايا بالك واحد لو ديكالاج دونك هاد لو ديكالاج اللي عندي هنايا نعبر هنايا من هنايا حتى لهنا شاف هو لو كاليب تعطينا في سو صافي هذه اللي بغى بلوس دو بريسيزيون واش هادي من هنا صغيره خصنا نكبر دونك الا كبرت هنا الكاليب كبرت هنايا ترقد عليها ما كاينش ياك دونك واش غادي ندير خصني نكبر نولي ندير لوريجين دو ترافاي اللي قلنا قبيله ندير جي ان دي و جي ان دي غادي نديرو هنا اون با لتحت نخلي غير لا بارتي بوزيتيف كي بارت هنا يكمل غير لا بارتي بوزيتيف دونك نقلع هنايا جي ان دي و جي ان دي يعطيني هذا غير لا بارتي هكا هنا الا كبرت ليشيل غادي يبقى يبان لي لا ديفرونس ما بين هذه وهنا شحال دونك نعبر من هنا حتى لهنا فوا لو كالي واش عندكم هنا بكري راه هز قريب 0.7 ياك شوف قراو ما شاء الله ما كانوش هكا واه دونك راه قريب 0.7 0.8 فوا كاليبر هنا 1 دونك فيسو هي هذيك لا فالور ابوبري صافي هذه دونك اللي بغى يدير لا بريسيزيون بلوس دو بريفيرونس قلنا يولي هو هنا زيرو تاعو يدير لي شيف تاعو غتلقاو جويه 0.6 0.7 سا ديبون على حسب لي تاع صافي هادي ياك من بعد بغينا لا فالور موين انا قلات هذا قلات الجي ان دي وليت الكاليبر 2 هذا هو لو سيان تاعكم بغينا نعبرو لا فالور موين تاع اس واش ندير هاد من هو لونطري كاع حوت خاطر هي راه صوت بغيت لا فالور موين في اس اللي طالبين هاد في اس موين واش ندير قلنا توجور لا فالور موين سي اونتر ا سي اي دي سي هنايا راني في دي سي ها ا سي وين ندير دي سي واش هي طلع ولا لا شوف لو بوين تاعي واش لا ميم كاين ديبلاسمون دونك غادي ندير ا سي ها راني هنايا نشوف البوين اللي بغينا الماكسيموم بغيت هذا لو بوين هنايا شوف هذا لو بوين هنايا مثلا ان بوين بارتيكولي غادي نشوفوا شحال هو هذا لو بوين شحال هو هاو قريب ما كاينش هكا 0.8 ياك 4 gradation. Une gradation fait à 0,2. Donc il y a 0,8. Donc c'est 0,8 fois combien fois le calibre fois 2. Donc chaque date, il y a 1,6. Le cas, c'est 1,6. Ça fait aller. Donc j'ai adapté entre AC et DC. Entre AC, je ferai la partie entre DC. Quel est le déplacement? Le déplacement fois le calibre. Ça fait aller. هنا ولا صافي صافي ياك ها راني عبرت في اس موين ياك في سوي و في اس موين بقات لي اس ان لومبليتيود واش هي تاع السينال الصوتي هادي لومبليتيود واش هي من هنا حتى لهنا شحال كارو شحال عندي مكارو
عندي 1 2 fois 2,4 تقريبا 2,4 fois le calibre تعطينا l'amplitude صافي هذا. الوغ هنايا طالب لكم هنايا دو كالكولي حنا لقينا اس ام لقينا اس ام هنايا اس ام يعني بها هي ميزوري لامبليتود اس ام اللي قلنا ياك هي وطالبين لنا دو ميزوري هذا لو رابور هذا واش هو اس ام سور اس موين اس ام واش هي هذه اس موين هي اللي عبرنا هنايا في اس موين ونديرو ونشوفو نكونكلو دونك اون فا كونكلو صافي غنشوفو لا كونكلوزيون صافي. قبل ما نكونكلو غادي ندير دروك لو سينيال تاعي سي سا رحنا هنايا في هذا باش ما نبقاش ندير لو طون هذا هو لو سينيال تاع في او ياك ها ودرك إلا درنا لو فيلتراج واش غادي يوقع لنا لو فيلتراج سا كونسيست واش بدنا نزيدو لو فيلتراج هو اكزاكتومون لو ميم سينيال كانت عندي لا ريزيستونس اي لا شارج واش غادي نزيد ان كوندونساتور اون باراليل هذا اسمه ريزرفوار grande valeur le plus تاع يكون هنا لو موان هنا لان الكورون دائما يجيني هنا بولاريزي هذا شوفوا زي هذا ياك هذا هنايا الا درنا هكا هذا هو في او وهنايا في اس هنا واش غادي نشوفوا في اس عطاتنا لا كورب واش لا شارج ولا دي شارج تاع الكوندونساتور درتوها ياك هذه لا ديشارج لا شارج لا ديشارج لا شارج لا ديشارج انسي دي سويت تلقاو هذا السينيال درتو في التيلي هذا دونك هذا هنا لا décharge avec la constante du temps هو R taux est égal à RC. Il se décharge exponentiellement avec taux est égal à RC. R fois هاد C. R هنا وهاد C هنا ياك. Alors هذا هنايا واش c'est un signal continu. نبغي un signal continu واش يعطيني ان تري يعطيني تري واش هذا تري هذا نسميو ان سينيال اوندولي فيه شويه دي بارازيت فيه هذا هاد لونديلاسيون داير بحال دوك حنا نلقاو ان سينيال داير بحال هكا ياك بارابور ا زيرو راه كاين ها هو الزيرو راه كاين ان سينيال في اس ولكن واش كونتيني اوندولي لونديلاسيون سميو هذه هي لو دلتا في ودلتا في هي اللي سميناها هي لونديلاسيون ياك لونديلاسيون ريزيديوال دلتا في هي هاد البارازيت الا بغينا ان سينيال كونتيني دلتا في شحال خاصها تكون شحال ما كانت صغيره شحال ما سي بون إلا كانت زيرو عندنا البارفي عندنا ان كونتيني غادي نديرو هون نشوفو عاد وين نكملو ها الكوندونساتور يقول لكم بولاريزي سا فدير عنده فيه البلوس و لو موان تشوفوا حنا البلوس هنا ماشي شوف البلوس هذا اللي كرازي فيها هي البلوس والاخرى هنايا سي لو موان هذا سي ان كوندونساتور شيميك بولاريزي اللي خدمنا فيه بروميير اوردر شتو بروميير اوردر داك السيل صفر ولا واحد اخر هذوك نون بولاريزي فيه دي نانو من يكونوا دي ميكرو يكونوا كبار خصهم يكونوا هكا alors هذا chimique problème تاعو c'est important si on inverse la polarité il peut exploser ويقدر يدير كاع يعني انتم براسكم يخرج ان غاز ويقدر يطرطق دونك يدير ان غاز ولا قلبنا لا بولاريتي تاعو وسي فيه لي ريسك المهم حتى راسكم اللي بغى يدير بدا يديرها من بعد Alors, بالنسبة لهذا فيه une tension de tenue راه مكتوب هنا la tension de tenue أنا إكسبري خليت لا tension de tenue كبيرة دونك واخا تقلبوه ما عادش يكسبلوزي يعني باش أو كان تكون لا tension de tenue شوية صغيرة وتقلبوه مشى دونك هذه لا tension de tenue تاعو كبيرة واخا تقلبوه غير يتحرك avec le temps يتحرك ولكن ما أنا درتها إكسبري باش ما يكونش عاد لي ديكا صافي لا هذا لا هذا alors عادي قلنا بلوس فين يكون الفوق ولتحت الموان فرا البلوس تاعه هو هذا اللي كرازي خصو هو يجي الفوق والاخر يلتحت هكا يجيني باش ما نقلبوش غادي نشوفو هنا السنين تاعو ها هو السين اللي عندنا بون نديرو درك باش غير يبان لكم هذوك جوج دي سي هذا والحال ها السينيال دي سي ها هو السين دونك هنا واش يبان لكم هذا اللي قلنا لا ديشارج لا شارج لا ديشارج لا شارج ياك هذه لا ديشارج وهذه لا شارج وهذه لا دونك نلقاو هاد لو سينيال اكزاكتومون الا قلعت لونطري ما تهمناش ها هو لا سورتي واش لا سورتي سي سينيال كونتيني غادي ندير جي عندي ها هو الزيرو ديالي ديتو هنا ياك درت هنايا قلعت هذا سي سينيال قريب كونتيني ولكن واش فيه هاد لونديلاسيون لو شحال ما سكننا هاد لونديلاسيون شحال ما عندنا
un bon filtrage, un bon lissage, ça veut dire un bon signal presque continu. On a toujours cherché un signal continu. Alors, l'exemple, نعطيكم هنا delta V ou V moyen. وكان ناخذوا V moyen في مثل 10 فولت و delta V ديتها 2 فولت. شحال l'erreur هنا qu'on va faire؟ هو عندكم ما بين 8 و 12 يطلع السينيال ياك. Donc 8 l'erreur. Donc ça veut dire واش هذا سي بون؟ déjà عندك واحد l'erreur نتاع 2 sur 10. Il y a delta V sur V moyen. ياك. وكان نعطيكم هذه ونقول لكم كومباري دلتا في ايكال 2 وواحد دلتا في تيكال في مثلا 10. شكون اللي مزيان؟ بصح هذه نعطيكم في موان نتاعها تيكال 1000. شكون اللي عندكم احسن؟ هذه ليرور 10 سور 1000 هي 1 سنتيم ياك 1 سنتيم. بار كونت هذه 1 شحال؟ 2 ديزيام. Donc, je vais le c'est-à-dire sur 1000, on va commettre l'erreur. Alors, qu'est-ce qu'on doit comparer? Les delta V ou le rapport delta V sur V moins? Alors, toujours quand on demande de comparer des choses, à quel il faut comparer les rapports, ce qu'on appelle l'incertitude relative. Donc, ça veut dire on va comparer delta V sur V moins. D'où le taux d'ondulation, le taux d'ondulation chez Hua, ou delta V sur V moyen multiplié par 100, il est pris en pourcentage. En pourcentage. Alors, dans le cas, on dit 2 sur 10 fois 100. Il y a l'erreur 2 sur 10 fois 100. Donc, 100 مع 10 تمشي تعطينا 20% d'erreur. وهنا شحال 10 sur 1000 1 centime d'erreur. 1%. هنا 1% وهنايا 20%. Donc, شكون اللي يحسن هذه؟ يحسن هذه. Alors, هنايا نطلع لكم أنا دونك في هذه لابارتي تاع التي بي من العام هذا التي بي غادي نقول لكم واش عطاكم. عطيكم سي 1 هذا هو كاع ترافاي سي 1 وعندنا سي 2 دو كوندونساتور سي 1 سي 2 سي 1 هذه فيها 22 ميكروفاراد وسي 2 فيها 100 ميكروفاراد. كاين اللي عندهم 220 même deux valeurs différentes. هنا on veut demander واش de mesurer de mesurer V moyen ou delta V. On calcule le taux. On cherche le taux. On va V delta V sur V moyen. La même chose, exactement la même chose. On vous demande de mesurer V moyen ou le delta V pour calculer le taux. Le taux est la même chose. On doit comparer. En pourcentage, comparer. Alors, on va comparer. Donc, quoi chose غادي نشوفوا اللي عنده طو صغير هو اللي بون. دونك اون فيت اللي عنده طو صغير هو اللي بون. ولكن حنا فاش راح نتحكموا في السي؟ دونك غادي تشوفوا اللي عندها السي واش صغيره ولا كبيره. دونك كونط اون فو في ان فيل ان بون فيلتراج واش نكبروا السي ولا نصغروا السي. هذا هو لو بيت. نتوما هنايا واش غادي تلقى؟ شو هنايا منا غادي نبين لكم ديريكتومون ها لونديلاسيون. شحال نديرو؟ شحال لونديلاسيون نكبرها هنا باش تبان. هذه هي دلتا في ياك ondulation. نقلح هذا وندير هذا الكوندنساتور. شكون اللي عنده الانديلاسيون صافي. هذا شوف قداش وهذا شوفوا هنا شحال. دونك اوتوماتيكمون لا فالور مويان تلقاوها بحال بحال. دونك شكون اللي غادي تكون احسن هو هذا. دونك سا دير هنايا كومباري سي هنايا دون كا سي augmente ou des valeurs augmentent automatiquement هنايا le taux d'ondulation il va diminuer. Donc ça veut dire qu'il y a un bon filtrage. Donc, ça veut dire donc un signal presque continu. Donc si on veut avoir un signal continu, c'est que brosser. Alors la théorie, on a le livret d'alimentation nichelle minimum il est 2400 2200 micro. Il y a 2200 à des nichelles. Regarde les alimentations qui font jouer 2200 ou d'acteur. أنا درت هادو هنايا إكسبري باش يبان لكم دلتا في تعبروها. أنا كون درت كبرتها دلتا في ما تقدرش تعبر. راكم كرافة. صافي هادي. خلينا نشوفو نعاودو دونك رابيدمون. هذا الريدريسمون شنديرو اونتر اس اي دي نعبرو لا فالور موين ياك عرف هذه
دونك موراها نديرو اس موان وشوفوا بغينا نديرو فلتراج واش نديرو نديرو افيك سي واش غادي نهضر هنا في موان قالوا لنا هنايا في موان ودلتا في موان واش ندير اونتر اس اي ديس توجور كي يقول لك في موان فكروا دائما اونتر اس اي ديس غادي ندير هنا اس جو بو روغلي هنا شي بوان اللي بغيت انايا واحد البوان ما عادش نشوف مزيان ما انا غير لا نشوف صافي ندير دي سي ونشوف شحال طلع هنا قريب دو كارو فوا لو كاليب ياك هادي سي لا فالور موين بغيت دلتا في واش ندير دلتا في نقراها هكا حنا دايما خصنا نكبروا راه دلتا في غادي نكبر هنا ليشيل نهودها نكبر نهود سي بون نكبر ما باش نهود هنايا صلت ليه صافي هنايا هذا هو التالي ديالو واش غادي ندير ديك اش عندي لا حنا في هذه ما كاين ديال صغار دو بريفيرونس غنكتبها هنايا توجور دو بريفيرونس دلتا في se mesure sur la position AC باش ما طلعش في بلاصتها دونك هادي واش ندير AC نطلعها كيما بغيت هنايا راه كانت هنايا نكبرها في بلاصتها تبقى كيما بغيت صافي نديرو AC ونعبرها مزيان كيما بغيت نكبر هنايا انا نكبر كيما بغيت وراه عندي 2 3 4 داك فوا لو كاليب اللي عندي دونك فاش نديروها في لا بوزيسيون AC دونك إلا بغينا نعبرو كي سميتو لا فالور موان واش ندير فالور موان تاع واش نديرو تاع AC سيبوزون درت AC ديت واش هذا عطلع لي بزاف واش غادي ندير كاليب هذا ردو لا بوزيسيون هاكا نتوما ردوه لا بوزيسيون دو اللي خدمتو بها وصافي وتولي هاكا دير AC دي سي بغيت هاني درت اونت AC دي سي بغيت نعبر لوندولاسيون واش ندير AC ونكبرها هنا كيما بغيت باش ما طلعليش صافي دونك نديرها بور هذا ونديرها بور لوط نقلح هذا ثاني رد هذا باراليل هذا ثاني لا ميم شوز فرا بلوس تاعك الموان هاي مكتوبه هنا موان شوف واحد الموان هنا ولا فلاش غاديه هاك موان ولا فلاش غاديه عاد تقول لك الموان راه لهيه هذا لابور الموان عاد تقول لك هلا راه يعني هنايا ماشي الموان هذا لابور راه تقول لك راه في ديك الجهه في هذه الجهه ماشي هذه صافي دونك هذا هي الموان وهذا لو بلوس غادي ندير هذه وندير البلاصه هذه وندير نفس الطرابه صافي هذا هو التربي الوغ نولي لك لا كونكلوزيون دروك هذه باش تقولوا لي علاش هذا هنا واش درنا اس ام سور اس موين يعني هذا هو لو تو دونديلاسيون اللي قلنا قبيله عاد تلقاو هنايا سوبيريور ا 1 الا كان سوبيريور ا 1 واش غادي نعملو فيلتراج شوف ما درت الفيلتر كانت عندنا غير هكا عبرنا غير هذه هي اس ان ودلتا في موين اللي عبرناها قبيله اونتر AC et DC هي اونتر AC et DC هي في موين و اس ان هي هذه عاد تلقاوها كبيره على 1 دونك واش عندي ان بون فيلتراج اكثر من 100% l'erreur donc ça veut dire هنا on n'a pas un filtrage donc pour résoudre le problème pour avoir un signal continu ou résoudre le problème غادي نفوتو هاد لا بارتي نديرو الفلتراج لان با دو فلتراج كاع ما عندناش فلتراج سي نورمال تلقاوها سوبيريور donc conclusion on n'a pas un filtrage on n'a pas un signal continu alors pour avoir le continu on passe le filtrage ça fait quelques questions là ça fait